ابشر كيف؟ كيفاش كان داير السباق؟ كيفاش كان السباق؟ ها؟ التراث الوطني اللي خلوه لنا جدودنا وبياتنا، وهانا مشاركين. خلينا نقدموا ليه عند التكريمات ونزيد نهضر لخويا، ما كان حتى مشكل. بارك الله فيك، بارك الله فيك اخويا، بارك عليك. الله يبارك فيك. انت المرتبة الاولى. المرتبة الاولى. بارك، كيفاش كان هذا السباق؟ الله يبارك، ما شاء الله. مليح. مليح، المسافة مليحه، الخيل جراو مليح، الله يبارك، شوكيه، الله يبارك. الله يبارك فيك ان شاء الله. كيفاش كان ال course؟ كيفاش؟ خيرات. كان مليح؟ الحمد لله، خيرات. فرحان؟ خاصة حتى حاجة جاتنا زين. شكرا شكرا، شوف عليه، شوف عليه. مبادرة، واش تقول لنا عليها مسيو؟ والله العظيم جو خرافي، فرسان. حضور جماهير، الله اكبر. حضور جماهيري من محبي هذه الرياضة العريقه، دل على العراقه تاع ولاية البيض والتاريخ تاعها. جد سعيدة من الحضور تاعي ورفقه كل هذا الفرسان ان شاء الله. بارك الله فيك وليدي، شكرا. نتمتعوا، انا نتمتع، نتمتعوا. الله يحفظك وليدي. شكرا شكرا سيادة رئيس مجلس الشعب البلدي، تفضل يا مالك. تفضل. خدمة ديالنا فيه. تفضل، شكرا حميدي، شكرا حميدي. بالبركة عليك الحاج هلال حميدي. اهلا يا لاباس. شكرا بالزرقاء، شكرا شكرا بالزرقاء. المرتبة الثالثة مسعودي، واحد مسعودي. محمد ليلى جايزة، تفضل معنا سيدي البشير، تفضل تفضل. عود مليان. بارك الله فيكم، ربي يحفظكم ويشفع على. بارك الله فيكم. في عمرك أنت شحال؟ شحال في عمرك؟ يا. شحال في عمرك؟ عندي 17 عام. فارس تايا. واه، فارس. راح تشارك في سباق؟ واه. اي ولاية؟ يا من البيض، من البيض. بلديه؟ بلدية البيض. شو اسمك؟ ربح الله خالد. اصغر مشارك في هذا انا اصغر مشارك في هذا ال course. واش تقول لنا على هذه الرياضة وهذا هذه الرياضة راه كانت مقطوعة عليها من 2017 والله، وراه العام اللي فات دار هذا نادي الجواد بفضل مولانا وبفضل السيد ربح الله عبد اللطيف، راه منظموا لنا ال course العام اللي فات في juillet، وراهم داروا لنا السنه، وان شاء الله احنا نطلبوا يترسم لنا ال course، واه ولاد خماسي عرب. بارك الله فيك. صح، شكرا. التظاهرة وان شاء الله تكون التفاته من السلطات العليا لهذا المضمار، يعاودوا يهيئوه وتعاود يرجع النشاط هذا تاع الفروسيه، لان الفروسية راه من السيرة تاع النبي صلى الله عليه وسلم، علموا اولادكم ركوب الخيل. يا سيدي، انا في جميع الرياضه. وان شاء الله تكون مضبوطة، هذه الخيل، المستوى العليا. هذه خيل. من المولوديه، ياك، من كره القدم. المولودية هاو هاو. كرة العود القدم. ها العود ها شعار العود ها. هذه الانصار واشباه الانصار من كره القدم ركوب الخيل. ولا الولاية تاع البيض. قلنا سيدي صاحبي الطيب. مساندة وشكرا. عليك انت طيب يا حسين. ظالم او مظلوم. ياك. ظالم او مظلوم. ديرها ذراعي، هذا message ذراعي، يقول لهم راكم مرضى. حاج حميدي، الجواد تاعك اللي ربح. deuxième. deuxième، هاي بارك عليك. بارك في ايامك. المفروض المرتبة الاولى. نقطة عربه باللي اللي جرى معاه ماهوش عود عرب، عود دم. عود دم. شتا باللي كروسا معاه. احنا مخلطين مساكين، عرب ودم. ياك. وهما انجليز 100%، دم ولم. الله يبارك. قلبونا الله قال بالراس. الجاية. خاص هذا الملعب، واش رخص الملعب؟ خاصة تهيئة لحظة مزمار تهيئة تاع هذا شغل الملعب كما تاع كرة القدم. شوف ما شاء الله الناس جاية تفوج، يسمعوا لنا عندها ثاني، هو عندها لازم لها معايير يعطوا ينظموا، وهذا ما كاش. شكون الجهة اللي مسؤولة على هذا الملعب اللي تهيئ؟ شكون؟ انا بالنسبة للحظة مسؤول عليه الشباب والرياضة، وراه منتمي الى الشباب والرياضة، كان منتمي الى البلدية وجاك في الفيدرالية. ودات كواقطه وزروكها منتمي للشباب والرياضة. حميد يا عبد الحميد طبيب بيطري. الله اللي يعرف طبيب بيطري اللي عارف. راك انت المشرف على التنظيم هنا ياك؟ مع المشرفين. مع المشرفين. عدد الخيول قلت لي راها مشاركة في العملية. عدد الخيول لحد الان راه لاحقة 20، بصح مازال. مازال يدخلوا. مازال يدخلوا، مازال ما ماركيناهمش. وكي راكم قاعدين ديروا منافسه، واش راكم ديروا؟ الربعان مع بعضهم ولا كيفاش راح ديروا؟ عندنا ال pisons anglais مع بعضهم والعرب مع بعض. اي والله يسهل. وكل سن مع بعضها، ثنيان حشاشيد هما صغار، بعد جو ثنيان، بعد ربعان ثلاثة، ومن بعد ربعان ربعه خماسي، ومن بعد قرة. تبقى الامور راها مازال في البداية، يبقى المضمار مازال تخصها الخدمة. كل هذا للمحافظة على الثروة من جهة والسلاله من جهة ثانية، وندعو فيه الشباب لممارسة هذه الهواية ولا ممارسة هذه الرياضة اللي اوصى عليها النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا الحديث معروف هذا. مسعودي الطيب، مسعودي الطيب البيض، عاشوري احمد الكاف الاحمر، الداودي الاخضر الكاف الاحمر، ربعه ربعه عرب. مازال.